ما تقومي يا مساجده، انت بارده كده ليه؟ احنا اتاخرنا على الفرح، قومي عشان تلبسي وتجهزوا عشان نلحق الفرح نمشي. فرح هي وليا وبتاع ايه؟ مش هروح افراح، هروح في افراح وانا لسه ما لبستش ولا حتى عملتش ميك اب في وشي، ويما اروح اعمل ميك اب اقعد تحت ايد واحده 3 4 ساعات وتاخد مني بتاع 3 4000 جنيه. اتنيلي مش هروح، روحي امشي. 3 4 ساعات ايه يا منيله؟ ولا 3 4000 جنيه ايه؟ قومي هوديكي مكان عند شروق جمال ساعة زمن وهتطلعك بروفيشنال. وبكام؟ ب1000 جنيه بس. 1000 جنيه؟ 1000 جنيه مين يا ام 1000 جنيه؟ دي تلاقي الماتيريا بتاعتها منتنه. اجري اجري روحي، انا مش هروح معاكي، اجري امشي. لا ده انت اتجننتي رسمي يا مساجده يا بنتي، ده لسه نازله من السعوديه والماتيريال بتاعتها عاليه جدا. اوريجينال اوريجينال. طب تعالي نروح لها. ربنا يستر ويطلع حلو. هتشوف. انت برضه مش مقتنعه؟ مش طب خدي. مقتنعه.